ازيك يا استاذ؟ شكرا قوي للفرصه ديت. ميرسي. وانت؟ ايوه يا انا. عندك ايه النهارده؟ انا بحب اقول الاستاذ احمد زكي. احمد زكي كده مره. اوكي اخش يا بيه. وريني. ايه راي حضرتك؟ ولا انت مهم ولا حاجه يا بيه. ازاي ده استاذ احمد زكي في زوجة رجل مهم؟ ده كان بالمشط على طول عمال يعمل كده. او والله العظيم. طب بص بيه، اديني فرصه ثانيه. ده استاذ احمد زكي برضه انا بحبه قوي. اوكي طيب. ايه راي حضرتك؟ ايه ده بقى؟ ده ايام السادات يا بيه. حفرمك. طب اخر حاجه استاذ عادل امام. استاذ عادل امام خلاص؟ اخر حاجه. اخر حاجه. اوكي طب ماشي. اوكي. ايه ده؟ ده فيلم الحريف حضرتك. مفيش حاجه كده في الحريف. لا لا معلش بقى، انا اتفرجت على الفيلم دوت 60 مره. بقول لك ايه، انا اللي اخرجته. استاذ محمد خان. عشان معلوماتي التمثيليه بس عشان تكتمل، كان بيعملها ازاي؟ مين؟ عادل امام كان بيعمل ازاي فيلم الحريف؟ فيلم فتاة المصنع.